فيديو النهارده هيكون عن الحلبة، وانا هشرحها زي ما خدتها في مادة الفارماكوجنوسي في كلية صيدلة بالظبط. اول حاجة لازم نعرفها المواد الفعالة اللي موجودة جوه الحلبة بيكون فيها ميوسيلج وفايبرز، والاتنين بيشتغلوا از لاكزيتيف يعني ملين وبتحسن الهضم وحركة الامعاء. يعني اول ما بشرب كوباية الحلبة بتبدأ ان هي تمتص في المعدة وتطلع لي الجل ده اللي هو الميوسيلج بيبدأ يبطئ حركة المعدة، فنلاقي ان الاكل بيقعد جوانا فتره اطول وفي نفس الوقت ما يطلعش الجلوكوز للدم الا ببطء قوي. فانا كده بقلل سكر الدم واحده واحده. بلاقي برضو ان الجل اللي عندي ده بيبدا يمسك في الدهون والكوليسترول الموجوده عندي في الاكل، فيعملوا كومبلكس كده ويبدا يخرج مع البراز، فانا كده عملت تقليل لامتصاص الدهون في الدم برضو. يعني عملت شبه الميكانيزم بتاع الاورليستات شويه. تاني ماده موجوده في الحلبه اللي هي الاسترويدال صابونين بين قوسين الدايزوجينين، ودي ماده بتكون برضو شبه الكوليسترول في الشكل الكيميائي بتاعها، فبتعمل خدعه كده على الامعاء، بدل ما يجي الدهون وتمتص هي تقول لها لا انا. وطالما قلت كلمه استرويدال صابونين يبقى الدايزوجينين اللي عندنا ده ليه علاقه بتكوين السكس هرمونز والسترويدال هرمونز. ففي الصناعه اصلا بياخدوا مركب الدايزوجينين دوت وبيعملوا بيه هرمون البروجستيرون والكورتيزون. علشان كده نلاقي ان برضو الحلبة ليها تأثير انتي انفلاماتوري اللي هي مضادة للالتهابات. اصلا الاستخدام المشهور جدا للحلبة ان هو بيزود اللبن في ثدي الامهات از ان هي لاكتوجوج، يعني بتزود السكريشن اوف ميلك للامهات. وهنلاقي التالت مادة موجودة عندنا في الحلبة هي الالكالويدز، ودي اصلا عيلة من المواد الفعالة انا صوتي اتنبح فيها في الفيديوهات اللي قبل كده، بس النوع اللي عندنا هنا من عيلة الالكالويد اسمه ترايجلونين. ترايجلونين ده بيعمل ايه؟ بينظم السكر في الدم برضو، وبيعمل حماية للأعصاب. وطالما جبت سيرة أعصاب يبقى احنا لازم نعرف ان الحلبة مليانة فيتامين بي ومشتقاته اللي بتنافس اصلا فيتامين بي كومبلكس اللي موجودة في السوق اللي هي البرودكتس اللي طالعة. وهنلاقي المعادن اللي موجودة فيها بكمية كبيرة المغنيسيوم والزنك، والاتنين دول اصلا مهمين جدا للصحة الجنسية. فهنلاقيها ان هي بتساعد في تصنيع هرمون التستوستيرون، برضو ان هي بتساهم في تكوين السبيرمز عند الميلز. وطبعا الكونترا انديكيشنز عندنا اول حاجه ما ينفعش للحوامل علشان هي بتزود من انقباضات الرحم، ودي حاجه مش مطلوبه ابدا في الحمل. وطبعا مرضى السكر اللي هم بياخدوا ادويه تقليل السكر في الدم، مبقاش انا واخد دواء بيقلل لي السكر وفي نفس الوقت اروح اشرب حلبه اللي بتقلل اصلا السكر في الدم، فاعمل مصيبه. وحاجه بقى كلنا عارفينها ان الحلبه بتطلع ريحه مش لطيفه من الجسم، وده بسبب ان هي فيها مركب كيميائي اسمه سوتولين. المركب ده لما بيمتص بيبدا يتفرز مع العرق والبول وبرده الزفير، فعشان كده بنلاقي ان الريحه طالعه من كل حته حتى لو الشخص ده دخل خد شاور. طالما السوتولين لسه موجود في الدم فهو هيفضل يفرز الريحه ديت يعني لحد بقى ما يخلص.